انت واحد خلصت الشغل بتاعك وعايز ترجع البيت، بس كل حاجه في الطريق اللي انت ماشي فيه عايزه تموتك، فانت لازم تختار الطريق الصح عشان ترجع بيتك بامان. هي دي فكره اللعبه اللي هنلعبها النهارده، وكل عام وانتم بخير ورمضان كريم عليكم. عارف انها جت متاخره بس انا اسف، اعذروني، ما اطولش عليكم اكتر من كده ويلا بينا نبدا. قبل ما نبدا يا جماعه انا اسف على الجوده الخرا، جربت اعلي الجوده والجهاز طبعا، فمعلش يعني خلينا نكمل والجوده كده. اوكي لحد دلوقتي ما بيحصلش حاجه. مين الكلب اللي حاطط ديناميت في جردل الزباله؟ بالله يا جماعه الجردل الفرقع، بس في حاجات جديده اتضافت. الموتوسيكل ده ما كانش موجود، والميكروباص ده ما كانش موجود. دقيقه، يمكن اركب الموتوسيكل اتمشى به. خلينا نشوف. اللي عرفته انه لما امشي بنفس الطريق بيحصل حاجات معينه، يعني الطريق ده لو مشيت به الموتوسيكل هيفرقع فيها، فاحنا بقى نمشي يمين الناحيه دي. يلا بينا. في اللعبة كلها ضدي. هنحسبها احنا دلوقتي. مشينا يمين والعمود وقع علينا، ومشينا قدام الموتوسيكل فرقع فينا، مفيش غير حل واحد، الشمال. يلا انا شايف انه مش هيحصل حاجة، يعني الحتة هادية. طب لما اجي اعدي ازاي؟ الميكروباص ده كده يفرقع فيا. نجرب نتمشى بالطرف كده. اوكي. الدش بتاع التلفزيون وقع عليا، عادي يعني، دي اخف حاجة تحصل لنا في اللعبة دي. نتمشى من هنا، بس في جردل زبالة ضاف بيتهيألي. طب ماشي، ما نتحرك حبة حبة، نمشي على الاخر. ايوه ما حصلش حاجة الحمد لله. يلا بينا. يا جماعة لا يا اخي لا. ايه ده؟ الموتوسيكل اتشال. خلينا نتمشى بناحية الموتوسيكل، بيتهيألي لو مشيت في الحتة دي العمود هيوقع علي. خلينا نتمشى كده قدام، لا نحو الشمال شوية. الدش بتاع التلفزيون نسيته، لو مشيت من هنا هيوقع علي. حبة حبة. هل هو موجود؟ والله موجود. نتمشى من هنا. سنة يمكن نلزق في العمود من هنا، صح؟ لا عرفت، دي حتة ذكاء. لازم نمشي عند طرف العمود عشان لو العمود وقع طبعا مش هيوقع علينا من فوق، هيوقع علينا من هنا، فعشان كده خلينا نتمشي من هنا ومش هيوقع. يلا بينا. لا ازاي العمود ضربنا انا في الحته دي؟ مشي كده، تعال من هنا كده عدينا العمود، بس في مشكله، الطريق ده ما اعرفش فيه اي حاجه. طب خلينا نتمشى في نص الطريق، انا شايف انه ما فيش اي حاجه. كنت اتمشى الحمد لله خدت بالي في عمود، طالما في عمود نروح من هنا ونكمل مشينا. مش كده نطلع فوق. الله يا جماعه خلاص عدينا يعني مسافه كبيره. البيت كله وقع فوقيه. خلينا نعمل نفس الخطه اللي عملناها الدور اللي فات، بس هنشوف. يعني الطريق ده اتقفل معانا برضه. طب التكييف يا اخي هيوقع فوقيه. يمكن نمشي كده. طب استنوا انا ما جربتش اعمل حاجه، هوريكم دلوقتي. يمكن اتمشى كده جنب الصرف بالضبط عشان ما يفرقعش، صح؟ والله طلع صح. ازاي؟ والله مش قلت لكم لعبه غبيه. نخلص من حاجه تطلع لها حاجه ثانيه وغير متوقع. التكييف مش موجود يا جماعه. خلينا نتمشى. انا دلوقتي عرفت الحل بتاع الناحيه دي. احنا نمشي كده نلزق في الحيطه ودي طبعا هتوقع، ففي الحاله دي ناجي كده. عدينا منها، وبعديها نتمشى كده ونخش من الناحيه دي ونكمل طريقنا على طول. في عمود وفي هنا زباله. خلينا نحللها بالترتيب. عمود هنا لو تمشيت قدام هيوقع علي، زباله هنا لو رحت عندها هتفرقع فيا. في الحاله دي نوزنهم الاثنين، نحاول نتمشى بين دي ودي. فيلا بينا. ايه ده؟ الله عديت. شفتوا؟ قلت لكم. دقيقة يا جماعة، العمارة اللي كانت بتوقع عليها اتشالت، كانت موجودة هنا الحمد لله. يلا بينا ماشي. خلينا نتمشى من هنا. يا اخي حرام والله، هرجع ده كله. مشكلة صاحب اللعبة بيغير لك كل حاجة، وهو التكييف رجع. عدي ازاي بقى مش عارف. يمكن نمشي كده اديها نمشي حبة ومش هيحصل لك حاجة. ايه ده؟ استنوا، الطريق ده بقى فاضي، كان في ميكروباص هنا، كويس انهم شالوه. طب خلينا نتمشى من هنا ونبعد من الاماكن اللي زي دي عشان ممكن فجأة البتاع يتكسر ويوقع فوقينا. خلينا نبعد شوية. بس الحمد لله رجعنا تاني. خلينا بقى نركز، نمشي كده في النص، ما نبعدش بعيد. الحتة دي اللي بخاف منها، العمود والزبالة، الاثنين دول والله بخاف منهم. نعمل نفس الخطة، نمشي في الحتة دي. ازاي؟ نتمشى كده عشان كان في تكييف موجود والتكييف اتشال. خلينا نمشي كده، بس الميكروباص قاعد، دي عايزة لها تركيز. نجي من هنا نمشي حبة. يا اخي نفسي افهم ازاي الزبالة الصغيرة دي حاطين فيها ديناميت. ابكي يا جماعة ابكي. نخلي بالنا، نتحرك كده. لا يا اخي حرام والله حرام. انا شايف ان الحتة دي كويسة، بس هل الماسورة دي هتفرقع فيها ولا لا؟ دي اللي ما اعرفهاش، فنجرب بقى. نمشي حبة. طب انا عايز الاقي طريق تاني يا جماعه امشي منه، عشان الطريق ده اكيد بموت 100%. يعني بصوا، يعني كل شويه بمشي من هنا ودي بتفرقع فيا. فهل صاحب اللعبه هيشيل الدش اللي هنا؟ ايوه شاله. كويس والله، كويس انه شاله. الخطوه اللي بعديها ايه؟ نمشي كده في النص. هنا في ماسوره شفتها انا، فالماسوره دي ما نمشيش من الناحيه دي، نمشي من الناحيه دي. هل في حاجه هنا؟ لا الحمد لله. ويا جماعه شالوا البتاع اللي بقى عليه العماره. كويس. لا حرام.
ها هل ده جلitch يعني ولا والله مش عارف ايه اللي حصل، بس دي نقطة لصالح انا. الله، بس دلوقتي انا عديت المكان الاول، اكيد الاحتمالات هتعلى يعني ان انا اموت، فلازم احللها حتة حتة. هنا في عمودين، عمود هنا وعمود هنا. طب اتمشى فين اتمشى فين؟ دي مشكلة يا اخي. يمكن اكمل مشي عادي ولا هندم؟ انا شايف نفسي هندم لو مشيت كده. عرفت، احود من جنبي. بس هل في حاجة؟ لا مفيش حاجة. دقيقة هو انا اتمشى من اي ناحية؟ دي ولا دي ولا دي؟ عشان في 3 نواحي وكل النواحي فيها فخاخ. انا اتمشى من هنا يا جماعة، بس لو ركزتوا هتلاقوا ان العمود جاي على الناحية دي، هيوقع كده. يعني هل ارجع وامشي كده؟ طب ماشي هنجرب ارجع بعدين اتمشى كده. نهارك لذيذ. الله يحرق تجاربي يا اخي. رجعنا للبداية. نايس، بس كده تمام. مشي شوية وناجي من هنا. الله كويس، العمود ما وقعش. قلبي والله يا جماعة اتخضيت. خلاص يا عم. بس رجعنا للحتة تاني. خايف والله. عرفت يا جماعة، عرفت. طالما المكان ده فيهوش حاجة، خلينا نتمشى قدام شوية على طول ونمشي. والله ما عارف نمشي ازاي. بصوا همشي من هنا عشان حاسس ان ايه يعني مفيش حاجة تنزل فوقية اكيد. العمود جايب الناحية دي. يلا بينا من هنا. كويس، فيش حاجة حصلت. الله بس دقيقة، في دش بتاع تلفزيون هنا. خلينا نتمشى كده. اوعى كمان العجلة يكون فيها متفجرات. طالما ما انا مشيت من هنا اكيد اخش من هنا، صح؟ ايوه صح. بس في عمود، نكمل مشينا بقى، صح؟ كويس مفيش حاجة، خلينا نكمل مشينا زي ما احنا. والعربية دي حاسسها هتخش فيها على طول لو مشيت، فأنا شايف ان احنا نتمشى كده ونخش بأنه الطريق ده انا شايفه امان الصراحة. ايوه امان اكيد طبعا، العجلة مش هتعمل حاجة. دقيقة، صح الجردل ده كان فيه متفجرات. بعمل ايه دلوقتي؟ لو رجعت من هناك في عمود، ولو كملت من هنا في متفجرات. ايه الحل؟ خلاص قررت ان انا ارجع وامشي من الناحية اللي هنا. بس الميكروباص ده مش مطمن والله. الحمد لله ما عملش حاجة. نكمل طريقنا زي ما احنا. هل اكمل ولا اعمل ايه ولا ارجع انا شايف ان انا اكمل، عشان لو مشيت هنا في عمود، ولو مشيت هنا في متفجرات. خلينا زي ما احنا. اليافطه. بس ففي الحاله دي احنا عارفين نعمل ايه. اول حاجه نتمشي حبه كده، وبعدين ايه نحود كده ونتمشي. وفي عمود هنا. الوضع بقى اصعب شويه. انا شكلي هتمشى كده. العمود مش هيوقع فوقي بالناحيه دي، صح؟ ارجوك. الله. بس عديت. في دش تلفزيون، ما نتمشاش كده طبعا. وهنا في عمود بينزل من هنا، وهناك في عمود برضو. خلاص انا عندي الحل. اتمشى كده واحود من ناحيه الدش كده، بس كده مش هيحصل لنا حاجه الحمد لله. نكمل مشينا عادي. في يافطه ثاني. ايه حكايه اللي يفضل هنا؟ في الحاله دي انا اتمشى قدام واجي كده حلو، وبعد كده ما كملش عشان الموتوسيكل ده هيفرقع. احنا عارفين الموتوسيكل ده وحافظينه. في الحاله دي نمشي كده. في دش تلفزيون قاعد. مشكله انا مش عارف هل هينزل عليه كده ولا لا، بس نجرب. لا يعني جاي اموت من اسهل حاجه. يا الله. طب العماره دي هتقع فوقيه لو مشيت. عندي الحل. ناجي كده ونلزق في الحته دي. الله يحرق افكار يا اخي، الله يحرق الافكار اللي بتجين. الحته اللي بخاف منيها، حته الزباله والعمود. هل يخطوا متفجرات في الزباله الدور ده ولا لا؟ هنشوف. يلا بينا. تصدقوا يا جماعه ان اقدر اجري في شفت. يا اخي انا غبي ولا حمار ولا يعني جاي اجري وقت ما في دش هناك. كويس طب ان في جري، اقدر اخلص اللعبه سريع. يا اخي طب الحته دي والله يا جماعه والله ما عارف ايه حلها. كل ما امشي الاقي البتاع ده فرقع فيا. لا عرفت. طالما في جري يا جماعه ليه ما اخدش الطريق ده جري، وايه عشان البتاع ده ما يفرقعش فيا والعمود ما ينزلش عليا. يلا بينا، خد نفس وفك جري على طول. ايه ده عديت. بس في الحاله دي نعمل ايه بقى؟ هنا في تكييف، هنمشي من هنا. في ماسوره، هنمشي كده. وطالما في جري بتهيألي البتاع ده ما يقدرش ينزل عليه. نجري، خدها جري على طول. بس كويس الحمد لله. اخيرا وصلت لنفس الحته اللي كنت فيها. اهو الحدود دي مستحيل السواق يمشي فيها. بس رجعنا للحته اللي بتخلي الواحد ما يعرفش يعمل ايه. العربيه طبعا، لو مشينا من هناك هنداس، ولو مشينا من هنا هنداس. فليه ما نجربش نمشي على المعين ده؟ اقول لكم ليه. دائما في طرق في الاماكن اللي برا وكده بيحطوا علامات عشان العربيه تعرف ان في واحد موجود هنا. هي دي. فيلا بينا. انا بعد كده مش هتكلم تاني. رجعنا. بص شو عرفت، والله عرفت. اخيرا في حاجه وضحت لي. في مكان بيقول لي ما تتحركش. دلوقتي اقدر اتحرك. بس هي دي البساطه. اخيرا شفتها والله بالصدفه. لقيت حاجه بتنور اخضر كده، بصيت لقيت دي.
في ايه؟ خلاص يا جماعه طالما ما احنا عرفنا الحل بتاع العربيه الدنيا هتكون سهله معانا. كل ما الاشاره تقبى خضراء نتحرك، ولما تقبى حمراء نوقف بس. هل اتحرك؟ اتحرك دلوقتي، اتمشى كده، اتمشى هنا في الحته دي. عدينا الدش الحمد لله. في الحاله دي ناجي كده ونتحرك ازاي؟ في عمود هنا، العمود ده اكيد هيوقع علينا، فنرجع تاني ونتمشى كده. بس في زباله، الزباله دي هتفرقع. ماشي هنتمشى كده، نجي عند ناحيه الميكروباص كده ونمشي. يا رب ما يفرقع. كويس كويس كويس. عدينا. دلوقتي انا مخي علق عشان في حاجات كتير هنا يا جماعه مش عارف اتحرك. نحللها حبه حبه. ماكينه العصير دي بنسبه 100% هتفرقع، والعمود ده هيوقع، والعمود اللي هناك هيوقع. هل ممكن نعدي كده؟ يا رب. الله عديت، بس في يافطه فوق فنخلي بالنا نمشي كده وبعديها ناجي. لا ما نجيش، استنوا توقع علي دي. عرفت اتمشى بالطرف كده. الحمد لله عديت. انا شايف ان الطريق ده امان. اتمشى كده وبعديها نتمشى عادي باين صح. عدينا نكمل. في ميكروباص. الحاله دي نمشي كده والدنيا بقت سهله معانا يا جماعه، عرفنا كل حاجه الحمد لله. لو اتمشيت قدام الدش ده يوقع فوقيه، فنخش كده باين، نخش من هنا ونمشي كده عشان ايه الزباله دي ما تفرقعش، ولما نوصل هنا نحود عادي. ولا دقيقه الدش كان فين يا جماعه؟ نسيت انا. هل في الناحيه دي لو مشيت هينزل فوقيه؟ طب استنى همشي كده. ايه ده؟ تكييف ده؟ لا في تكييف هنا. لا ارجع. هل نجازف ونمشي ولا لا صح؟ انا حمار ليه ما ارجعش واشوف ارجع تاني عادي، مش هيحصل حاجه. لو شفت الدش مش هينزل فوقينا عشان هو في النص هنا الحته دي عند الزباله، فكويس نرجع تاني بسرعه كده ونتمشى. يا اخي الماسوره دي كم مره موتتني الماسوره دي كل الجيم. وكده يا جماعه نكون وصلنا لنهايه الفيديو. يعني الصراحة أنا مش قادر، مخي علق. استخدم كل الذكاء اللي كان فيه. لو عجبكم الفيديو حطوا لايك واشتراك، ولو في أي لعبة في بالك اكتبها لي تحت في التعليقات عشان أعمل عليها فيديو. ويلا سلام.